واحدة من اشهر واسهل عمليات خسارة الوزن، بالون المعدة، ال gastric balloon. هاي العملية ما تتطلب جرح واحد حتى. الجراح يدخل من الفم عن طريق الناظور الى المعدة ويترك بالون او نفاخة داخل المعدة تنملي بمي او هواء. انت هنا راح تحس انه معدتك مليانة، واول ما راح تاكل راح تحس بالشبع، والمعدة راح تكون 24 ساعة مليانة. الحلو بهاي العملية انه بيها خيارات هواية، تقدر تكبر وتصغر البالون، او تقدر تحط واحد ثاني وياه، او تقدر تلغي العملية اصلا ورا يومين، تروح للجراح تقول له شيل لي البالون. المشكلة هنا انه البالون هذا مؤقت، 4 الى 6 اشهر ينشال. نزول الوزن بهاي العملية نزول متوسط. المشكلة الثانية هنا انه المعدة تكبر والبالون بداخلها، ومن تشيل البالون المعدة راح تبقى كبيرة، فممكن تسمن مرة ثانية والبالون بمعدتك، وممكن تسمن مرة ثانية وانت تشيل البالون. لهذا لازم تتبع نظام غذائي ويا هاي العملية. انت لو وزنك زايد راح تسوي هيك عملية؟ شنو رأيك؟